السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. تضم المملكة الحيوانية ملايين الكائنات الحية، وقسمها العلماء إلى قسمين رئيسين هما الفقاريات واللافقاريات. وجميع الكائنات الحية في المملكة الحيوانية تعتمد في غذائها على كائنات حية أخرى، فمنها الضخمة في الحجم، ومنها الطويلة، ومنها متناهية الصغر، ومنها كثير لم يكتشف حتى الآن. ومعنا اليوم 10 من أضخم الكائنات البحرية والمتوحشة. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. حبار سكويد العملاق. الحبار أو السكويد العملاق أو السبيج أحد أكبر اللافقاريات البحرية، والتي تعيش في أعماق البحار والمحيطات حول العالم. فكان هذا العملاق لغزا محيرا للعلماء بسبب الطبيعة القاسية التي يعيش فيها في أعماق المحيطات، ولهذا كان من الصعب إيجاده ودراسته. ويتميز حبار سكويد برأسه الغريب وجسمه الذي يشبه الطربيد، والأطراف الطويلة المنتهية بمصاصات، والتي يستخدمها في القبض على فريسته وعصرها، فهو يفترس أي شيء تلتقطه هذه الأطراف الطويلة. وتصل الأنواع الكبيرة منه إلى قياس 18 مترا طولا ووزنا يقارب الطن. ولدى السكويد العملاق أكبر العيون في المملكة الحيوانية على الإطلاق، فيصل قياس قطرها إلى 25 سنتيمترا. وقد منحت هذه العيون الضخمة الحبار القدرة على كشف الكائنات في أعماق المحيط القاتمة. ومثل الأنواع الأخرى للسبيج، فإن له 8 أذرع و2 من اللوامس الطويلة، وتساعده في إحضار الطعام إلى فمه الذي يشبه المنقار. ويتغذى حبار سكويد على الأسماك والروبيان والحبارات الأخرى، وقد يأكل أو يهاجم الأسماك والحيتان الصغيرة. وهناك حوادث مؤكدة لكنها نادرة لهجوم الحبار العملاق على بعض القوارب. رقم 9. سمكة شيطان البحر المحيطية العملاقة مانتا راي، وهي أكبر أنواع سمك الراي في العالم. ويصل عرض أسماك شيطان البحر المحيطية على الأقل إلى 7 أمتار، وهناك تقارير تشير إلى وجود عينات أكبر من ذلك. ويمكن أن يصل وزنها إلى 3000 كيلوغرام. وهو ليس حيوانا كبيرا جدا فحسب، ولكنه أيضا يمتلك أكبر دماغ بين جميع الأسماك. وتنتشر أسماك شيطان البحر في مختلف أرجاء العالم، وهي توجد بشكل نموذجي في المياه الاستوائية وشبه الاستوائية. وتتغذى أسماك شيطان البحر على أنواع العوالق، كما تنظم تدوير المغذيات. وتتنقل أسماك شيطان البحر بين سطح المحيط وأعماقه، مما ينتج عنه رابط إيكولوجي مهم بين المنطقتين. وتتعرض أسماك شيطان البحر العملاقة إلى أخطار عدة، منها الصيد المستهدف، فهي تحظى بقيمة كبيرة في الأسواق العالمية بفضل جرافاتها الخيشومية. وتتكون من نسيج شبيه بالإسفنج، والتي تستعمل في الأدوية الصينية. رقم 8. أخطبوط المحيط الهادئ العملاق، وهو نوع من الرخويات ضمن رتبة الأخطبوطيات، وينتشر في شمال المحيط الهادئ عند ولاية كاليفورنيا وأوريغون وألاسكا. ويتكيف هذا النوع عند المياه الباردة الغنية بالأكسجين. ويمكن القول بأن هذا النوع من أكبر الأخطبوطيات على الإطلاق، ويصل طوله إلى 5 أمتار، وقد يصل طول بعض أنواعه مع امتداد الأذرع إلى 9 أمتار. ويزن من 71 إلى 270 كيلوغراما. ولها رؤوس منتفخة وضخمة، وبشكل عام لونها يميل إلى البني المحمر. وتستخدم الخلايا الصبغية في الجلد لتغيير الألوان والقوام، فهي بذلك قادرة على الاختفاء والتمويه، وتمتزج تماما مع المناظر الطبيعية في قاع المحيط. وكما أن هذه الحيوانات ذكية بشكل لا يصدق، وكبقية الأنواع الأخرى فإنها تمتلك 3 قلوب ودم ذو لون أزرق. والأخطبوطات العملاقة هي حيوانات مفترسة، قادرة على أكل كل شيء من الروبيان والمحار وأنواع مختلفة من الأسماك. وفي بعض الأحيان يمكنك رؤيتهم يأكلون الطيور وبعض أنواع أسماك القرش. رقم 7. حوت العنبر. حوت العنبر هو أكبر الحيتان المسننة، ويشتق اسم هذه الحيتان من سائل شمعي يعرف باسم العنبرية يوجد في رؤوسها الضخمة. وكان البشر يستخرجونه لصناعة العطور والصابون وبعض أنواع الزيوت والمساحيق. ويصل معدل طول الذكور البالغة من 11 إلى 16 مترا، ووزن يصل إلى 40 طن. ويمثل الرأس ثلث طول الحيوان. وتتغذى حيتان العنبر على الحبارات العملاقة والحبارات الهائلة بشكل رئيسي، وهي تغوص عميقا حتى أعماق المحيط كي تحصل عليها. ودماغ حوت العنبر هو الأكبر على الإطلاق من بين أدمغة جميع الحيوانات المعروفة.
سواء الحية أو المنقرضة منها، إذ يزن بالمتوسط 7.8 كيلوغراما، فهو أثقل من الدماغ البشري بأكثر من 5 مرات. وذيل حوت العنبر شديد السماكة ومثلث الشكل، وهو مرن جدا وأكبر حجما نسبيا من ذيل أي حوت آخر. ويصعد حوت العنبر باستمرار إلى السطح بين نوبات غوصه ليتنفس الهواء لمدة 8 دقائق. ويمكن لعمود الماء الذي ينفثه أن يرتفع 2 متر وأن ينطلق للأمام بزاوية 45 درجة. رقم 6. القرش المتشمس. القرش المتشمس هو ثاني أكبر أسماك القرش الحية بعد قرش الحوت، وواحد من 3 أنواع من أسماك القرش آكلة العوالق إلى جانب القرش الحوت والقرش الضخم. عادة ما يكون لونه بني رمادي مع جلد مرقش. والقرش المتشمس يوجد في جميع محيطات العالم المعتدلة، واسمه الشائع مستمد من عادته في التغذية على السطح، ويبدو أنه يتشمس في الماء الدافئ. ولديه فم متضخم بشكل كبير وأنف مخروطي الشكل، وتمتد الشقوق الخيشومية حول أعلى وأسفل رأسه. وتستخدم القروش المتشمسة الجرافات الخيشومية الداكنة لالتقاط العوالق. ويصل طول القرش المتشمس إلى 8 أمتار، وقد يصل طول بعض الأفراد إلى 11 مترا، ووزنه يزيد عن 5 أطنان. وتشير التقارير إلى تسجيل عينة من القرش المتشمس بطول يزيد عن 12 مترا، وقدر وزنه ب16 طن. والقرش المتشمس متسامح مع القوارب والغواصين الذين يقتربون منه، وقد يدور حول الغواصين، مما يجعله نقطة جذب مهمة لسياحة الغوص. رقم 5. الحيتان القاتلة. الحيتان القاتلة أو الأوركا هو حوت مسنن ينتمي إلى عائلة الدلافين المحيطية، والتي تعد أكبر عضو فيها. وتتميز الحيتان القاتلة بنظام غذائي متنوع، وبالرغم من أن هذه الحيتان تتخصص غالبا في أنواع معينة من الفرائس من الأسماك، بينما يصطاد بعضها الثدييات البحرية مثل الفقمات وغيرها من أنواع الدلافين. والحيتان القاتلة تعيش في كل المحيطات بوجه عام، ولكنها تفضل العيش في المناطق الساحلية الباردة مثل ألاسكا وجزيرة أوركاس. ويصل وزن ذكر حوت الأوركا من 4 أطنان إلى 6 أطنان، ويصل طوله بين 6 أمتار إلى 8 أمتار. وكانت تلك الحيتان القاتلة سابقا مصدر خوف وقلق للبشر، فتعرضت مجاميع الحيتان للقصف مرات عديدة من قبل القوة الجوية الأمريكية في الخمسينات، وتعرضت للقتل من قبل الصيادين لأنها تفترس أسماكهم من الشباك. وتتميز حيتان الأوركا بأنهم يصيدون بطريقة جماعية أحيانا وبتعاون ملحوظ. وفي عام 2002 شهد فريق بحث عالم البحار سي وورلد عملية صيد حيتان قاتلة لحوت أزرق ضخم، فحاصره 30 حوتا قاتلا بشكل دائري. وقام عدد من الحيتان القاتلة بالقفز العالي والنزول عليه من الخلف في محاولة لإغراق الحوت الأزرق، وقطعوه في غضون 4 ساعات. رقم 4. القرش الأبيض الكبير. ويتواجد في جميع المياه السطحية لمحيطات العالم الرئيسية، لكن كثافة أعدادها أعلى من بقية أنحاء العالم في مياه دول الولايات المتحدة الأمريكية، وتشيلي وجنوب أفريقيا وعموم البحر الأبيض المتوسط. وتشتهر هذه الأسماك بأحجامها الهائلة، ويتفق العلماء أن بعضها قد يصل طولها إلى أكثر من 7 أمتار، ويصل وزنها إلى أكثر من 2 من الأطنان. ويعتبر بعض العلماء أن القرش الأبيض الكبير هو أضخم الأسماك اللاحمة البحرية، وأحد أبرز مفترسات الثدييات البحرية المعروفة قديما وحديثا. وتقتات هذه القروش على طائفة واسعة من الحيوانات البحرية، من الأسماك وزعنفيات الأقدام والطيور البحرية. ويفيد سجل الأحافير أن القروش البيضاء الكبيرة ظهرت على وجه الأرض خلال منتصف العصر الميوسيني. ويفيد علماء الأسماك وموسوعة غينس للأرقام القياسية بوجود قرشين أبيضين لم يظهر لهما مثيل حتى الآن. وصل طول الأول إلى 10.9 أمتار، وعثر عليه في مياه بلدة مرفأ فيري في ولاية فيكتوريا بجنوب أستراليا. وأما القرش الثاني فوصل طوله إلى ما يزيد عن 11 مترا، وقد وقع في شباك الصيادين في محافظة برنزويك الجديدة بكندا. رقم 3. القرش الحوت. القرش الحوت هو قرش بطيء الحركة يتغذى بالترشيح، ويعد أكبر أنواع الأسماك الحية المعروفة حاليا، كونه أكبر الفقاريات الحية غير الثديية. فهو أكبر حيوان بعد الحوت، حيث يقدر متوسط حجم الفرد البالغ بحوالي 10 أمتار، ووزنه يصل إلى 9 أطنان. ووثقت عينات يبلغ طولها 18 مترا، لكن القروش الحوتية التي يبلغ طولها أكثر من 12 مترا تعد غير شائعة.
ويوجد فم قرش الحوت في مقدمة الرأس على عكس العديد من القروش الأخرى. وتوجد عينان صغيرتان في الزوايا الأمامية للرأس. ويكون لون القرش الحوت رماديا داكنا، كما توجد بقع وأشرطة بيضاء أو رمادية شاحبة. وينتشر القرش الحوت في جميع البحار الاستوائية والمعتدلة الدافئة. وأسماك قرش الحوت تتغذى على مجموعة من العوالق والكائنات الدقيقة وقنديل البحر والأسماك الصغيرة. وعلى الرغم من حجمها الضخم إلا أن أسماك القرش الحوت لا تشكل خطرا على البشر. رقم 2. الحوت الأزرق. وتصنف الحيتان الزرقاء ضمن فصيلة الركوليات التي تعود إلى رتبة الحيتان البالينية. وجسم الحوت الأزرق طويل مستدق الشكل، وأما رأسه فمسطح الشكل. ويحتوي على سلسلة من النتوءات البارزة الممتدة من فتحة النف إلى أعلى الشفة العليا. وعندما يتنفس الحوت الأزرق فإنه يقوم بنفس عمود الماء من فتحتي نفس متماثلتين. وقد يصل عمود الماء إلى ارتفاع 12 مترا. ويمكن أن تصل سرعة الحيتان الزرقاء من 20 إلى 50 كيلومترا في الساعة. وتعيش الحيتان الزرقاء غالبا أفرادا أو مزدوجة. والحوت الأزرق هو أكبر حيوان معروف عاش على الأرض الآن وفي أي وقت مضى. ويصعب قياس وزن الحيتان الزرقاء بسبب حجمها الكبير. وقد سجلت أوزان تتراوح ما بين 150 و 170 طن لحيتان يصل طولها إلى 27 مترا. وأما أكبر حوت أزرق قام علماء بوزنه بشكل دقيق فهي أنثى بلغ وزنها 177 طن. وتتغذى الحيتان الزرقاء بشكل حصري تقريبا على القشريات الصغيرة المعروفة باسم الإيفوزيات. ويتناول الحوت الأزرق البالغ ما يصل إلى 3600 كيلوغرام من الإيفوزيات في يوم واحد. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة. رقم 1. قنديل عرف الأسد. قنديل عرف الأسد هو نوع من أنواع قناديل البحر، وهو أكبر قنديل في العالم، ويصل عرض جسمه إلى 3 أمتار، وطول مجساته 37 مترا، وأضخم نوع منه وصل طوله إلى 55 مترا، ويقتصر نطاقه على المياه الشمالية الباردة في القطب الشمالي وشمال المحيط الأطلسي والهادئ. ويستخدم قنديل عرف الأسد مخالبه اللاذعة لالتقاط وسحب وأكل الفريسة من الأسماك والعوالق الحيوانية والمخلوقات البحرية وقنديل البحر الأصغر. وسميت قناديل عرف الأسد بسبب مخالبها المبهرجة التي تذكرنا ببدة الأسد. ويظل قنديل عرف الأسد قريبا جدا من السطح على عمق لا يزيد عن 20 مترا. وتدفعهم نبضاتهم البطيئة إلى الأمام بشكل ضعيف، لذا فهم يعتمدون على التيارات المحيطية للسفر لمسافات طويلة. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.